الطبله ديالي سان غلوتين حريره بلا الغلوتين لي بتي نيم بالكفته بلي غاليت دو ري ميلتشيك ديال لافوكا ديسير ديالنا بلي فروي روج طاجين ديالنا بالكفته والبيض وعندنا الخبز ديالنا ديال الحمص. Je vous présente ma table sans gluten. Donc, vous avez la harira sans gluten. Vous avez des petits nems à galette de riz. Vous avez notre salade de pois chiches. Notre milkshake avocat. Le petit dessert aux fruits rouges. Sans oublier notre pain aux pois chiches. Si vous avez aimé ma table, n'oubliez pas de liker, partager et de vous abonner. الابزار معلقه صغيره ديال سكينجبير معلقه كبيره ديال الخرقوم معلقه كبيره ديال الملحه معلقه كبيره ديال معطيشات الحك معلقه كبيره ديال الزيت بلديه وخديت المحنشه واحد 50 غرام ديال المحنشه والكاس ديال الماء باش ندير هاد المحنشه والليترو ديال الماء باش نطيب. Pour cette recette de harira sans gluten, j'ai 60 g de pois chiches, 60 g de fèves, 60 g de lentilles, une carotte, un oignon, 3 tomates, du persil, de la coriandre, du céleri et j'ai 250 g de veau avec un os à moelle, une petite cuillère de poivre, une petite cuillère de gingembre, une grande cuillère à soupe de curcuma, une grande cuillère de sel, une grande de tomates concentrées, une grande d'huile d'olive, 50 g de maïzena et un verre d'eau pour le mélange et 1 litre d'eau pour la préparation. J'ai mis même mon cookéo à chauffer. Dès qu'il est bien chaud, je mets mon huile d'olive. Zit khona, غادي ندير عليها اللحم. L'huile est bien chaude, je mets ma viande à colorer. Mais elle est tellement là, c'est bien coloré ma viande. Bien fait les tomates. Alors, avec une crème, une plat, des os, ma tête, une aigneuse, une crasse, on m'a fait ça du tout. Le temps que ma viande dort, je mets tous mes éléments, l'oignon, la tomate, la carotte, persil, céleri et tomate concentrée à دابا كتشوفي المقادير ديالي درت الجلبان الحمص الفول والعدس درت كلشي العطريه مانون جي مي توت مي زيبيس جي مي لي فيف لي بوا شيش اي لي لانتي ريست بو كا كوير بوندون 20 مينوت دابا خصني غير نديرها طيب واحد 20 دقيقه نتلاقاو من بعد. هاد الوصفه ديال لي نيمس ديال الكفته خصني لي غاليت دو ري واحد البصله واحد 250 غرام ديال الكفته معلقة كبيرة ديال القزبر ومعدنوس معلقة صغيرة ديال الملحة كمون شوية ديال الابزار وغسلي شوية واحد 50 غرام ديال المعطيشة كتيبس وكيديروها في الزيت جوج معالق ديال الزيت بلدية وعندي واحد 12 ديال الفلفلة كحل. Pour cette recette de nems à la viande, j'ai besoin d'un oignon, 250 g de kfta, une cuillère à soupe de persil et coriandre, une petite cuillère à café de sel, de cumin, un peu de poivre, deux grandes cuillères d'huile d'olive, 12 olives noires et j'ai besoin de 50 g de tomates séchées. On va commencer.
خليت الحريره ديالي كطيب. جي ليسي مع سوب كوير لو طون دو لا كويسون دو لا سوب. جو في بريباري ما فارس بور لي نيم. نوجدت المقادير باش نعمرو هذيك لي غاليت دو ري. يلا سخنت المقله، ندير فيها الزيت، جمي لويل دوليف دان ما بوال شود، لي زونيون، البصله، خلي البصله تطيب شويه عاد نزيدو عليها الكفته. لا جو ليسي دابور مي زونيون كوير غوتومبي اي سي لا كو جو ميتري ما كفته. دونك اون سو غوتروف جوست ابري. البصله ديالنا طابت، نوتر اونيون اي كوي. دونك لا جو في راجوتي ما فياند، نزيد عليها اللحم. هيا العماره ديالنا واجده. فوالا نوت بريباراسيون اي بريت. جي مي لو بيرسيل اي كوريوندر اور فو، جو لاس روفرويدير افون دو فير. ملي تبدلنا العماره ديال هذاك لي نيمس غادي نبدا الطاجين ديال الكفته. لو طون كو ما فارس روفرويديس جو في كومونسي لو طاجين دو كفته. يخصني واحد 3 معطيشات، معلقه كبيره ديال الزيت بلديه، 250 غرام ديال الكفته، عندي معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الخرقوم، سكينجبير والملحه، وعندي معلقه كبيره ديال القزبر ومعلقه كبيره ديال معدنوس. عندي البصله وحده، معلقه زيت البلديه وحده، وعندي نفس اللي عندي هنا ديال العطريه، غير هذه زدت عليها الكمون باش نعجن هذه الكفته. Donc pour cette tagine, il me faut 3 tomates, une cuillère d'huile d'olive, 250 g de kefta, une petite cuillère de poivre, curcuma, gingembre et sel. J'ai une cuillère à soupe de coriandre et de persil. Pour le mélange de ma kefta, j'ai besoin d'un oignon émincé, une cuillère à soupe d'huile d'olive, une petite cuillère de curcuma, cumin, poivre et sel. Je vais commencer. Radé bda. Bda. الكفته ديالنا ها هي موجوده، مي بوليت جو لي زي بريباري. دونك لا جي مي مون طاجين اشوفي، جو في ميتر لويل دوليف. ها هي درت الطاجين ديالي سخن، درت عليه زيت بلديه، ونضيف عليه ما طيشه. جو مي اوسيتو ما طوماط، فوالا، ندير عليها العطريه كامله. جو مي توت مي زيبيس دان كو، لو سيل اي تو. جو ميلانج، نحركها شويه هكا. من ندير الكفته ديالي طيب مع طيشه. جو نو مي مي بوليت كون فوا كو ما طوماط اي كويت. دابا نخلي هاد مع طيشه طيب على خاطرها، على داكشي درتها في الطاجين، بغيت شي حاجه يطيب على خاطرو. Là, je vais laisser ma tomate cuire tout doucement, tout lentement. C'est pour ça que j'ai préconisé de prendre un tagine en terre, comme ça. Et en fin de cuisson, mais vraiment en fin de cuisson, quand nos boulettes sont cuites, on mettra 5 œufs dessus. Link طيب الكفته ديالنا قبل المهم واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق قبل ما نحطوا العشاء، نهرسوا عليه بين ما يطيب الطاجين ديالي وتكمل الحريره طيب وتبرد الحشوه. غادي ندير الخبز ديال الطحين ديال الحمص. Donc le temps que toutes mes préparations soient prêtes, là je vais faire le pain au pois chiche, farine de pois chiche. Ande واحد 100 g, j'ai 100 g de farine de pois chiche. Ande واحد معلقه كبيره ديال الجنجلان، une cuillère à soupe de graines de sésame. Ande واحد معلقه كبيره ديال كمون، j'ai une cuillère à soupe de graines de cumin. Une petite cuillère à café de levure, معلقه صغيره ديال الخميره معجونه. معلقه صغيره ديال الزيت بلديه، اون كويير ا كافي دويل دوليف، اون بوينت دو كويير دو ميل، شويه د العسل، واحد شويه ديال الملحه، ان تي بو دو سيل،
وغادي نعجنو ب 50 غرام كل شيء، هي 25 غرام ديال الماء و 25 غرام ديال الحليب. جو في لو ميلونجي افيك 25 غرام دو و 25 غرام دو لي. ها ندفي عليه الماء الحليب، يلا نديرو هكا بمعلقه. جو لو ميلونج جوست افيك اون كويير. فوالا ميلونج بيان. هي لا ما نكملو هكا بيديا. المهم قهوة موجود نديرو يخمر فوالا با بلوس. اي جو في لو ميتر ا بوسي، جو في لو فيلمي او كونتاكت، ندير عليه الميكا باش يخمر دغيا. الوقت اللي غادي يوجدوا لي كلشي اللي طيبت دابا، راه غادي ندير الشلاضه ديال الحمص. لو طون كو توت مي بريباراسيون سوا بريت جو في فير ما سالاد دو بوا شيش. سمي واحد 400 غرام ديال الحمص، 400 غرام دو بوا شيش، واحد 12 ديال الحبات هكا ديال المعطيشه، 12 بوتيت طومات سوريز، سني شويه ديال الفرماج هكا ديال الكمون، اختاريت واحد 50 غرام، 50 غرام دو غودا دو اوكومين، واحد المعلقه ديال الزيت بلديه، اون كويير ا سوب ديال دوليف، معلقه كبيره ديال السيبوليت، اون كويير ا سوب دو سيبوليت، نص ديال الحامض معقد، ان دومي سيترون، ان دومي سيترون كونفي، اي اون بوتيت كويير ا كافي دو سيل، ومعلقه صغيره ديال الملحه. وخديت انا لو بالزاميك ديال بيمون ديسبوليت، اي جو في ميتر ان فيلي دو بيمون ديسبوليت. غادي نبداو. دابا نقدم لكم الديسير. الديسير اليوم غادي نديرو سامبل. خصني واحد زلافه ديال فرماج بيض، وزلافه ديال الدانون دفاني مي فيه شتو، فيه لي كوبو دو شوكولا، 125 غرام ديال الفريز، 150 غرام ديال الكاسيس، و 125 غرام ديال الفرامبواز. Aujourd'hui, j'ai préconisé de faire un dessert très léger pour finir. Donc, un bol de fromage blanc, un bol de yaourt stracciatella, 125 g de fraises, 125 g de cassis, 125 g de framboise. On va commencer. هو الديسير ديالي واجد، دابا بقاني غير نديرو في التلاجة. مون ديسير اي بري. بوكا هي الحريرة ديالنا طابت، نوطخ الحريرة بخيط ابخي 20 مينوت، كلشي طاب. ما بقى ليا لو كوكيو، نديرو على doré, mettre le coquéo sur doré. Si vous n'avez pas de coquéo, vous pouvez faire ça dans une cocotte minute. Les mains de le coquéo bhali et dire cocotte rabhal bhal. Là, je prends mon verre d'eau sur ma maïzena et je vais mélanger. Dire had le caisse de main, la mhincha. Bien mélanger. ملي نكمل نديرها على الحريره ديالي، ونخلي الحريره ديالي طيب واحد 10 دقائق. الحريره ديالي راه كطيب هذيك 10 دقائق. ها هو المعطيشه ديالي طاب. ما سوب ما حريره اللي ان طران دو كوير اون ديزين دو مينوت انكور. ما طومات اي بريت. جو في راجوتي مي بوليت. دابا نضيف عليها هاد الكفته. ها هي درت الكفته ديالي، غادي نخليها طيب واحد 5 دقائق. جو فيان دو ميت مي بوليت، جو في لي ليسي كوير اون 5 مينوت ا بو بري. جو مي كان ميم او كوفركل اي لي زو جو لي ميتري او لو بيرسيل كوريان فريمون ان فان دو كويسون. هيا خصني ندير الورقه ديالي ديال لو ري في الماء باش تطلق. جو دوا ميت ما فوي دو ري دون لو بو كيل سو راموليس، ونحطها هكا فوق شي منديل. Je la pose comme ça sur un torchon. Je mets une petite cuillère, une cuillère
السوبون دوسو، معلقه عامره الحشوه ونسدهم كي هكا. حتى يقرب العشاء عاد نقليهم. ها هي الحريره ديالي واجده، ما سوب اي بريت. جو لي راجوتي لو بيرسيل كوريوند لو لا كوريوند باردون، زدت عليها القزبر اللي قلت لهم نخليو تسال تالي. ها هو نطفي على جاريت مون كوكيو، وها هي الحريره ديالنا موجوده. قطنا غير ندوقوها هاد الليله ان شاء الله. استو بلو كو لا ديغوستي سو سوار. Voilà, comme ça même les intolérants au gluten peuvent avoir leur harira. Les nems d'Yali Wajdin, quand on les réclame, mes nems sont prêts, plus qu'à frire. Ma kfta est prête. Kfta d'Yali Hahiya Wajda, d'Yaliha l'Ksbaro Mednos. Je mets de par-dessus le persil et la coriandre. D'accord. Je l'éteins. Je remets dessus mon couvercle. Et juste avant de passer à table, je mettrai. Je vais casser 5 œufs dessus, juste avant de passer à table. قبل ما ندوزو للطبلة غادي نهرس عليه واحد خمسة د البيضات. هو الخبز ديالي ديال الحمص واجد. Ma pâte à pois chiche est prête. Je vais en faire deux. Vous pouvez en faire plusieurs, il suffira de multiplier les portions et vous pourrez le congeler. انا ندير جوج. نتوما الا بغيتو ديرو بزاف ديروه هذاك الساعه تحطوه في الكونجيلاتور. انا غادي ندير صوف سميده ديال الذره. لا ما جي بري دو مايس pour l'étaler, la semoule de maïs. Hier, allez, le roi de juge. Der kouera tsaka. J'essaye de faire des petites boules comme ça. Et je le pose dans le maïs. Là, plus qu'à l'aplatir. Un garçon. فوق شي منديل نقي. جو بوز سور ان تورشون بروبر بيان سور. فوالا جيتان لو دوزيام اي لا جو ليس بوسي اون دوزيام فوا افون دو لو كوير دون اون كريبيير. نخليه يخمر وهاديك الساعه نطيبو في المقله ديال البغرير. دابا غادي نطيب الخبز ديالي. ها هو طيب، غادي نطيبو في المقله ديال البغرير وغادي نطيب هذاك لي غولي. جو في فير كوير مي بان دان لا كريبيير اي ان ميم طون جو في كوير مي نيمس. نساليو الطبله ديالنا اليوم غادي ندير ميلتشاك بلافوكا. درت لافوكا وحده، معلقه ديال سكر فاني ومعلقه ديال سكر، وغادي ندير نص لتر ديال الحليب. Pour finir la notre table aujourd'hui spécial gluten, j'ai pris un pour faire un milkshake, j'ai pris un avocat, j'ai pris du sucre roux, une cuillère de sucre roux, une cuillère un sachet de sucre vainé, et je vais partir sur 1 demi-litre de lait froid. Je mixe le tout.